السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله، حياك الله اخوي عماد. وزني بنورنا على هذا الطير. عماد، هذا ضجه طير احمد الشيخ والسجاد الساعدي، هذا اللي شاف العام بالتنومه شوفه طيبه، شوفات زينة والله، والطير ما شاء الله عليه حجوزات، وصار من نصيب اخونا ابو عبد الله يحيى الرويح من اهل الكويت، ويستاهل وان شاء الله شوف خيره، وصار بسعر طيب 2000 دينار كاش فلوسه، الرجال دز الفلوس قبل لا يستلم طيره، وان شاء الله تشوف خيره يا اخوي يحيى. نوروا لنا بعدكم على الطير، يستاهل اخونا يحيى. السلام عليكم، مساكم الله بالخير جميعا. حياك الله. الأمانة هذا ماشي الضجة، أكثر ربعنا بالبصرة شايفينه، وصارت عليه دعوات العام وشاف وتصور وأكثر من تصاوير، وانباع لو لأبو عبد الله بسعر طيب. الأمانة طلبني به وقلت له أنا حاضر، دام فرغته تستاهله، وهاي فلوس اليوم استلمتها كاش أنا وسجاد. تستاهلون، عسى الله يوفقك. الله يوفقك. الله يوفقك ويبارك لك إن شاء اخوي الله. الله يوفقك. تستاهل ان شاء الله، تستاهل.